بس إذا بدي أقول لك اطلع من المخيم اسكني بمكان تاني بتروحي؟ لا طبعا. لو شو ما ينطوني ان شاء الله ينطوني مليون، ان شاء الله ينطوني 2000 مليونين، مش طالع. ولو الجيش بلش يقصف؟ يقصف يعني بدي اخاف منها؟ ما هم كلاب اصلا لو فلتوا الطيارات والسلاح بيصيروا ببوسوا اجرنا. دي يطلعونا من ارضنا مش رح نطلع، شو ما يصير يصير مش رح نطلع، هاي ارضنا وارض جدودنا، مش رح نطلع مش رح نطلع، صامدين صامدين صامدين. يعني بتخافيش من أي صوت رصاص وقصف أو انفجار؟ ولا رصاص ولا قصف ولا انفجار عادي. هو انا بخاف شوي بس ما بخافش من الجيش، ولا بخاف ولا من حدا غير الله. الله حامينا. دا استشهد على أرضي، دا موت على أرضي، بروح هناك يعني بموت هناك. يعني إذا هربت من أرضي بديش أموت هناك؟ لا عادي بنموت هنا أريح. شهداء عند رب العالمين.